نفهمش فرنسي. اه اسمحوا لي ما tu parles pas français. Je parle pas français. بدلوا الكاسيطه. Ladies and gentlemen. ما نهضرش ما انجليزي. تهضرش بالانجليزية، بدل الكاسيطه بالعربية. قلب رجع له. السلام عليكم، مرحبا. ما نهضرش عربية. قبايليت. كشيو ذينين حقيقي اين. مثل ما كتشيني عرفنا كي لعبنا بالون ورسينا هذا لعبنا. نقش ربي. السلام عليكم، مرحبا بكم هنا في ميوو Football Club. اليوم la finale تاع ال tournoi هدايا، بامنزي contre كريكلوود. بامنزي حومتنا، والحمد لله رانا رابحين 1-0، مازال 5 دقائق la fin تاع كل mi-temps. جاونا les visiteurs، جاونا خويا احبابنا من partout باش يشوفوا المقابله، منهم زهر الدين. خويا زهر الدين، واش تقول في المقابلة؟ مقابله رائعة في المستوى، الفريق ديالك فريق منسجم ومنظم، وانا اللي عجبني كيما قلت لك عجبني tournoi ما شاء الله، tournoi شباب organisé، ماكش مشاكل. ريح في الوسط، ريح في الوسط. تاوعنا كاع ولاد فاميليا لهم يلعبوا. و les supporters شكون عجبوك؟ هدي هدي هدي. كلشي لاباس، ان شاء الله يكونوا واحد اخرين يا رب. خويا جمال، مرحبا بك خويا جمال. tournoi كيما هدايا، جبت معاك العائلة تاعك، جبت ولادك. جبناهم يشوفوا. هذا اللي كلمة ولا زوج يا خويا جمال. يا خويا في مولوديا هذه باش نهضروا عليها ومن بعد اخينا. لا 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 لا، اسمحوا لي، خلينا من المولوديا. انا نقول لكم vive الوامر، ما تجيناش هنا باش نشوفوا مولوديا ولا. خويا جمال. حاجة خويا، عجبني ستافليتي تاع l'organisation هذايا، بارك الله فيك يا خويا. ان شاء الله نشوفوا مقابلات اكثر من هكا و organisation اكثر من هكا. ما شاء الله، ما شاء الله. يا خويا بارك الله فيك. خبر عاجل، خبر عاجل، ما شاء الله. الو الو، خويا زهر الدين، قالوا لي في خبر عاجل، كلشي مبروك وجاوبك ما شاء الله، ما شاء الله. خويا زهر الدين عليها تغريته، ما شاء الله. خويا زهر الدين، مبروك عليك square. 14 14 تتسنى فيهم، كيفاش تحس روحك؟ والله غير راني نحس روحي ما شاء الله، حجاب وتنحى. ما شاء الله، ما شاء الله. جابوا النهار. يا خويا كلشي مبروك. وليد. بصح بصح دوكا تيك راك حابط في جوان وتشوف عائلتك. ان شاء الله. est-ce que العائلة تاعك راهم على بالهم راك حابط؟ والله ما على بالي. راح يذبحوا فرد. راك داير لهم surprise. surprise بصح الا هكذا تدني في اليوتيوب تسمعك تحرقني. لا لا، ما نديرها ما والو، نخليها لهم ال surprise يا خويا. حنا نشوفوا. حاجة. كلشي مبروك. حاجة يما تزهر ولا عندك message تقولها لهم يا خويا، غير قولها. غير نتمنى اللي ما عندهمش ربي يعطي لهم. ان شاء الله، même توفيق. même خونا توفيق. ان شاء الله. pourtant ما يستاهلهمش، والله غير نتمنى له يعطوهم لهم. ان شاء الله. خونا هو ما عندوش. خونا الغزال ان شاء الله. ان شاء الله. الغزال ان شاء الله يفروها له على القريب. ان شاء الله. واللي ما عندهمش المؤمنين. أمة محمد إن شاء الله. المؤمنين كامل ان شاء الله يفروها. يا خويا والله غير ça fait plaisir كي رانا مدورين مع ولاد فاميليا كيما هادو. كلشي مبروك خويا جمال، ميرسي على ال support، merci. ميرسي beaucoup جمال. وان شاء الله نشوف. صح شاكر، ما قلت لهمش بلي انا شاركت في tournoi لعبت. خويا زهر الدين صح شاركت، لعبت واحد troisième match ولعبت quatrième match يا خويا، ما شاء الله، وان شاء الله مازالوا les tournois. قول لهم بلي انا سجلت هدفين. خويا زهر الدين لعب deuxième match و troisième match وسجل لنا صح البامنزي. على جالي راهم في la finale. ما شاء الله، ما شاء الله، كلشي مبروك، نشوفكم ان شاء الله على القريب. السلام عليكم، مرحبا بكم هنا في ميوو Football Club. جاونا هنايا، جانا visiteur من اولكراد وحبيبنا ونحبوه ونعزوه، خويا توفيق. خويا توفيق، مرحبا بك، وصلنا في هذه المقابلة. يا خو الحمد لله عجبتني المقابلة. الله يصوني، لا لا جاب جاب. هضر sérieux. المقابلة. عجبتني très très bien المقابلة يا خو، يعطيكم الصحة و les Algériens هادو كاع les Algériens. وليد وليد. الحمد لله، ولاد فاميليا من يلعبوا وناس ملاح، ونشكر زهر الدين. زهر الدين مبروك عليها كي دا الكوارد يا خويا. ما شاء الله، ما شاء الله. لينا ان شاء الله. زهر الدين. ان شاء الله ونفرحوا له ان شاء الله كي دا الكوارد. زهر الدين 14 سنة يا خو، فرحنا له، والعقوبة ان شاء الله على الزواج. ان شاء الله يا خويا. اللي مازال ان شاء الله. ان شاء الله، وان شاء الله نتمناو ان شاء الله كما المقابلة حتى نتم ونشوفوكم ان شاء الله على قريب.